السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنقدم لكم في هذا الفيديو هذه الحلوه هذه كما كتشوفوا كتجي رائعه في الشكل ديالها وحلوه بشكل جديد، والمذاق ديالها كيجي لذيذه بزاف كتذوب في الفم. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتجربوها. الا جربتوها وعجبتكم ما تنساوش انكم تخليوا لي التعاليق ديالكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش كذلك ديروا ليه اللايك وتبارطاجيو. ومرحبا بكم في القناه ديالي. كما كتشوفوا هذه الحلوه راه كتجي الشكل ديالها زوين وكتجي كتذوب في الفم. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها، ونخليكم مع المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. نبداو في تحضير الجينواز. هاد الجينواز جينواز بسيطه وكتجي لذيذه وكتجي خفيفه، تحتاجوش كاع تسقيوها، كتجي رائعه اسفنجيه. كنتمنى تجربوها. غنحتاجو 4 البيضات بحراره المطبخ، تخرجوهم من قبل من الثلاجه. قبيصه د الملح، وغنديروا 2 ساشيات ديال الفانيلا، كل وحده فيها 7 غرام. انا غادي نخلي لكم المقادير كلهم مضبوطه في صندوق الوصف. هنا درت تقريبا كاس مع مرش ديال السكر، راه 5 المعالق كبار. تقدروا لي السيدات اللي ما عندهمش الميزان يعبروا بالملعقه كبيره. كنبقاو كما قلت لكم 5 المعالق كبار ديال السكر سنيده. كنبقاو نطلعوا بالضرب الكهربائي. غتاخذ معكم العمليه واحد المده ديال 6 دقائق ولا 7 دقائق. خاصكم يعني تاخذوا الوقت باش انكم تطلعوا البيض كيطلع بحال هكا، تيولي على شكل ابيض. من بعد كنضيفوا 5 المعالق ديال الماء و5 المعالق ديال الزيت النباتي، الماء من الصنبور. هنا على سرعه، يعني كنخفضوا السرعه غير بشويه، كنضربوا غير شويه واحد المده قليله وكنحبسوا باش ما يطيحش لينا هذاك البيض. وعاد كنضيفوا الدقيق والخميره. عندي هنا 7 غرام ديال الخميره، وكذلك نعبروا 5 المعالق كبار ديال الدقيق. نعبروا غير بالملعقه. الكاس اللي كنعبر به راه كيوزن 100 غرام. بالنسبه يعني راه شفتوا القياس شحال بالنسبه للسيدات اللي ما عندهمش ميزان كيف قلت لكم. هنا كنبداو نضيفوا الدقيق نغربلوه مزيان، وكنضيفوا غير من الفوق للتحت، من الفوق للتحت. ومن قبل يعني ما نبداو نوجدوا في الحلوى في الجينواز عفوا، سخنوا الفرن. انا عندي فرن كهربائي فسخنته على 180 درجه من الفوق ومن التحت. كما كتشوفوا كنبقاو نخلطوا على دفعات داك الدقيق، ما نديروش في خطره واحده، بشويه بشويه حتى كنكملوا هذيك الكميه ديال الدقيق. وعاد كناخذوا صينيه اللي كتمشي في الفرن. هنا عندي هاد الصينيه، غادي نكتب لكم شحال، نسيت ما عبرت شحال كتدير. غادي نكتب لكم بالسنتيم شحال القياس ديالها في صندوق الوصف. كما كتشوفوا درت غلفتها بالورق الطبخ، ضروري تغلفوها بورق الطبخ باش ما يلصقش ليكم. وكنخبط بحال هكا باش نحيد منها الهواء وندخلها الفران. فملي خرجتها تقريبا خدات ليا 15 دقيقه. هذا هو الشكل ديالها، كتجي اسفنجيه وكتجي رائعه. فغادي نحيدها باش تبرد، نخليها باش تتبرد. عاد غادي ندوزو المرحله الثانيه. المرحله الثانيه هي غنوجد معكم لا كريم. يعني هاد الحلوى فيها لا كريم، اي كريم بغيتو تستعملوا. انا عندي هاد يعني هذه متوفره عندي في الدار. هذه كنشريها من ليدل بالنسبه للاخوات اللي في فرنسا، كنشريها من ليدل. فكانت عندي في الثلاجه بارده. فهداك البول اللي كنقلط فيه حتى هو يكون بارد. وغادي نحاول انني ندربها. فدرت يعني كل وحده فيها 200 مليلتر، فدرت وحده ونص تقريبا. درت 300 مليلتر ديال الكريم، يعني الكريمه السائله. من بعد غادي نضيف حتى راه محلوواش، ضفت لها 2 معالق كبار ديال سكر كلاصي. نتوما ديروا اي حاجه، ديروا كريم شانتيي اللي عندكم اللي متوفره عندكم، سواء ديال العلب او السائله. ومن بعد غادي نضيف لها الماسكاربون. هنا وقفت وغادي نضيف لها الماسكاربون. جبن الماسكاربون بالنسبه لي متوفرش ليها الجبن الماسكاربون، تقدر دير اي جبن كريمي عندها. الصراحه هاد الماسكاربون كيجيب لا كريم واحد المذاق كيجي رائع. ومن بعد كنكمل تطلع، يعني ما نكثرش بزاف باش ما تخسرش ليا لا كريم. غير كنشوفها يعني وقفات صافي كنحبس. صافي هنا كما كتشوفوا راه كدير واحد المنقار. صافي كنحبس، كنديرها في جيب حلواني، وغادي نديرها في الثلاجه بين ما قطعت الجينواز. خليتها في الثلاجه. هنا غادي ناخذ كما كتشوفوا الجينواز كتجي ناجحه، كتجي رائعه. تقدروا تعتمدوها بزاف ديال الوصفات.
هنا غادي نقطعها بهاد القطاعه هادي، نقطع دوائر صغار كما كتشوفوا قطعتهم وغادي نحطهم. طبعا الجنواز راه بردات يعني بردات، ومن بعد غادي نوريكم شنو غادي ندير من بعد. فهاد الحلوى كتجي لذيذه بزاف، كنتمنى تجربوها على ضمانتي، غتعجبكم اكيد غتعجبكم. فصافي غادي ناخذ هذاك الشيء اللي شاط ليا وغادي نحاول انني نفرتو بحال هكا بايدي، ولكن نعمل احسن باش يجيكم يعني زوين. فرتو في الحكاكه، انا حكيتو في الحكاكه، نتوما غتشوفوا واش درت ليه باش يجي كامل مفرتت مزيان، باش ما ياخذش منكم وقت كبير. حكوا بحال هكا في الحكاكه ديال المطيشه، فهو اللي غادي نزينو به الحلوى. من بعد غادي ناخذ هذا وشكل ديالو كيفاش خاصو يجي بحال هكا. صافي غناخذ شويه الحليب وغنسقيها، تقدروا تسقيوها باي حاجه، ولكن من الاحسن انا باش ما تجيش حلوه بزاف سقيتها بالحليب. تقدروا تسقاوها بالسيرو ولا صراحه تخليوها غير بحال هكاك، راه الجينواز كتجي خفيفه. وغادي ندير دابا الكريمه يعني بشكل عشوائي، ماشي ضروري خاصها تجي مقاده حيت مازال غادي نغطيوها. الا ما كاش عندكم الجيب الحلواني تقدروا ديروا غير بلاستيكه ولا ديروا غير بالمعلقه، ماشي مشكل. ومن بعد غادي ناخذ الحلوى كما كتشوفوا في الفيديو، وغادي نحاول انني نزينها بهذاك تفرتيت ديال الحلوى اللي درت، وكيجي واحد الشكل مميز صراحه، كتجي زوينه وشكل جديد ورائعه سهله، ما تاخذش منكم بزاف د الوقت. على هاد الطريقه من بعد كنحتفظ بها في الثلاجه، وتا كنبغي نقدمها عاد كنزينها كما غتشوفوا. غادي نزينها بسكر كلاصي. صافي هنا خرجتها من الثلاجه وزينتها بالسكر كلاصي، وغادي نقدمها تقديم نهائي وغنوريكم كيفاش غتجي. كتجي رائعه في الشكل، والمذاق ديالها كيجي زوين بزاف زوين بزاف، يعني ملي كتاخدي الاولى كتبغي تجي تاخدي الثانيه كتجي رائعه. صافي هذا هو الشكل ديالها النهائي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتجربوا هذه الحلوى، اكيد غتعجبكم. كما كتشوفوا راه المقادير اللي فيها بساط. هذا هو الشكل ديالها النهائي. الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم، و تبارطاجيو هذا الفيديو. وهذا هو الشكل ديالها كما كتشوفوا، كتجي كتذوب في الفم. وتنقول لكم بسلامه الى فيديو قادم ان شاء الله. خليتكم على خير.